AKA المتهم هون ولا من منصة 023. أنا المخرج في بحر السلام. الكتابة عندي هواية، لا بني آدم ما كذبه. لم بسمتت رح تصفى كلكن يتامى، لمكن ميتة بدها إعانة. حبري ما بيصفى كأنه بحر تسونامي. وإذا كنتوا انتو الأسماك فباكلها بلا رحمة جواتي بقتلها، أو إذا كنتوا قروش بدوني ما بتحسنوا لجواتي بدكن ترجعوا. معنى النبي يونس حتى تبلعني لأنك بدوني ما بتحسن. بارات ما بتعرف تصيغ راسك بين جريك، شكلك من قوم لوط. شط فيكن بشوط بعد قانوني ما في شروط، كلك شقفت مبعوث صوص صير بيدخل فيكي لوسك لوس. 6 شروط حتى بقوة أتاوى، يعني ما في رحمة من مصباح برجمال بقلب كل أصواص خاوة. AKA المتهم هون يا ابن السبع حواري. سباع الليل احنا وامك وحدة من الضواري، رقاصة السبع حواري زبالة في عرقبتها فبعلن على عيني كلها حصاري. لو واطين السين السوري شو رأيكن تاكلوا قرف يوري؟ نحنا بنينا وانتو هدمتو، طالع عنا الايقاع فبنقلك مرياح. خرسمتا خرستا بنرسم الايقاع على كيفنا ما حد قادر انه يجيبنا، بس بتشهد لنا سنيننا. لك شوفنا ويننا لا ابونا كافر فحكيت لن ايمونا. ساحة ملعونة كل ساعة لازم نفرق كل سنونا، لك حتى لو تعشرونا فيت ما بتكسبونا. حاولوا تنزلونا بفات شو هالحركات بعد السيادة، كلكن راح تحطوا حداد من الموت للمؤتة. ما بتنزلونا حتى لو كنتوا بكامل العداد، بونشتنا تخليكن تصيروا بالشتات، افكارك كلها بالشتات.